بسم الله الرحمن الرحيم. في الفيديو ده بوريكم فلاشر بطريقة تانية اهو. عبارة عن علبة بتاعة ادابتور حاطط جواها دايرة الفلاشر، والادابتور ده 5 فولت. دي طريقة تانية انك تعمل فلاشر ب2 ترانزستور 547 هنركبه. ده برضو بقاله سنين عندي شغال، ما بيحصلوش حاجة. يعني انا عملت لك فلاشر اللي هو بالليدات دي، الدايرة دي اللي انتوا فاكرينها بتاعت ال3 خمسات، وفي بطريقة تانية، وبرضو هنزل لكم الدايرة التانية بتاعته. فأنا بوريكم الطريقة دي والطريقة دي، واللي يعجبه يعمله بالطريقة اللي تعجبه يعني. بس هو ده كان الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.